Erreur E6 في المكيف، المشكل مش ديما من ال carte électronique. في المكيفات inverter، l'unité intérieure et extérieure يحكيوا مع بعضهم عن طريق fil de communication، ومن خلاله يتبادلوا معلومات على الحراره، سرعة المروحه، حاله les capteurs وتردد ال compresseur. اذا ال communication هذه تتقص، تطلع اخطاء كيما E6، U4، CH05، H11 ولا E101. اول حاجه، شوف les bornes و les câbles بين les deux unités، خاطر fil مقطوع ولا casse مرخوفه تنجم تعمل panne communication. وزيد ما تعتمدش على الوان les fils، ديما تبع ارقام les bornes 1، 2، 3 ولا L، N، S. اذا les câbles في حاله جيده، استعمل multimètre وقيس بين ال S وال N. اذا الارقام تتبدل باستمرار، راهو موجود communication. اما اذا لقيت 24 فولت ثابتة ولا 35 فولت ثابته، غالبا فما fil مقطوع ولا borne في صدأ. واذا لقيت 0 فولت ولا 1 فولت فقط، فما court-circuit ولا مشكل في ال alimentation électronique. اما اذا تلقى 5 فولت ولا 8 فولت ولا 10 فولت ثابته، غالبا المشكل من ال optocoupleur ولا transistor communication ولا microcontrôleur. وزيد mise à la terre ضعيفة تنجم تعمل اخطاء E6 متقطعه، خاطر تشويش على الانفرتر ينجم يفسد signal communication. اذا حبيت تعرف شكون من les deux cartes هي المتعطله، قص ال fil communication من l'unité extérieure وقيس ال signal من جديد. تشخيص صحيح خير من تبديل كارت كاملة بلاش سبب. اذا تحب تفهم électronique HVAC كيما ال pro، تابعنا.